Hi guys. Hi. Hi guys، كيف حالكم؟ الحمد لله. اعذروا مين معي اليوم؟ هاشم الصعيدي. هاشم الصعيدي شو بده يعمل معنا اليوم؟ يعمل كريب. ليش بدك تعمل معنا كريب؟ عشان زاكي. زاكي؟ زاكي. وانت تحبه؟ اه. Okay guys، اليوم انا وهشومي رح نعلمكم كيف تعملوا أزكى كريب ويكون كلاسيك كريب، يعني ما فيه فلسفات ولا اشياء، كل شيء موجود في بيت كل حدا، فسهل عليكم تطبقوه. اه. وهاي الوصفة أنا بعملها يمكن من لما كان عمري أكبر من هاشم بشوي، يعني how old are you now؟ 7. لا، أنا كنت أعملها لما كان عمري 11 هيك إشي، ولهلا 11. Yeah، 11، ولهلا بعمل نفس الوصفة، وكتير كتير كتير بحبوها هاشم ومايا والعيلة كلها. فاليوم رح نعملها together وهاشم رح يطبق كل إشي. جاهزين؟ كل شيء. Yes، كل إشي. Are you ready? Yes. Let's go. Okay guys، الوصفة رح احكي لكم اول اشي المكونات. رح نحتاج بيض، طحين، حليب، سكر، فانيلا، وزبدة. زبدة. وقلاي كتير كتير منيحة و non stick، يعني ما تلزق. Guys، please اختاروا قلاي كتير منيحة لانه ممكن يلزق الكريب وبعدين ببطل زاكي، صح؟ اه. احكي لهم. بطل زاكي. بطل زاكي. اه لا، عشان اذا لزق انا شو بعرفني شو حكيت قبل راح يلزق. Okay طيب، هلا رح نبلش بالوصفة، فجاهز هالشومي معي؟ اه. Okay، اول اشي what we are going to do is crack the eggs. رح نفقس البيض. هلا انا رح احكي لكم هاي الكمية، يعني رح اعملها على بيضتين او على يعني هي رح تكفي انا ومايا وهاشم وماما وبابا، ف 5 people. انتوا اذا حابين تكتروها تزودوها، حابين تعملوا اكتر من هاي الكمية عادي، بتقدروا تعملوا double، يعني تضربوا كل اشي باثنين، يعني بدل بيضتين اربعة، بدل كاس طحين كاستين، هيك، فهمتوا؟ عشان تكبروا الكمية. Okay، جاهز هالشومي؟ اه جاهز. انا رح افقس البيض لانه اتفقنا انا وهاشم عشان ما نوسخ الدنيا. لين رح تفقس البيض. Okay؟ بس لين انا خايفة من موبايلي بوترني، بس اعلقه هون. بس انا مرة شفت فيديو the best way to crack an egg, to put it on a flat space، بعدين عشان لما تفتحه بيكون هيك crack صغير، بعدين تعمل with your phone. طب افرجيك احلى cracking لل egg، اضبط من هيك واسهل. ماشي. I have been using it for 10 years. Wait, how old are you? 21 I will be. Since you were 11. Yes. ها شوف، ما في اسهل من هيك. ها، هاي اول egg. استنى انت لا تمسك عشان ايش؟ ما نوسخ الدنيا. ماشي، 1 2 3. 1 2 3. بلا. وهاي ال egg الثانية فقسناها. Perfect one. هروح اغسل ايدي وارجع لكم. Okay. Okay guys، بعد ال eggs اللي حطيناهم هون رح نحط معلقة كبيرة من ال vanilla extract، او اذا رح تستخدموا vanilla powder استخدموا باكيت كامل، okay؟ اه كامل. جاهز؟ يلا جاهز. امسكها please. Okay. عشان نحط 1 whole spoon. Okay, do I put it in? استنى، okay، put it in. Okay. برافو. بدنا معلقة، sorry، معلقة صغيرة فانيلا، بقول معلقة صغيرة، يعني 1 TSP مش TBSP. زيح. Okay، هاي حطينا الفانيلا ورح نحط السكر وبعدين رح نبلش خفق. بدنا يا هاشم معلقة كبيرة يعني من السكر. يعني جيب المعلقة هاي، هاي. هذا okay. Okay، تقدر تحط لنا معلقة؟ 1 full big spoon. A big one. Yes, please. This good enough? Or more? كمان شوي. Okay. Fill it up. ايوه، حطها. Alright. Okay، حط كمان شوي، هات اساعدك. Okay. Okay. كمان زي شوي هيك. صغير. احسن. Yes. عشان تكون full spoon. بدنا معلقة كبيرة من السكر، okay؟ فهلا صار في عنا بيض، فانيلا، سكر، رح نخفقهم مع بعض لحد ما يصير frothy، يعني كيف احكي لكم؟ يعني لحد ما يصير fluffy؟ فيه شوية fluffy هيك، فيه رغوة شوي. فهلا رح نخفقه انا وهاشم، بس نركب الميكسر ونرجع لكم. ماشي. Okay guys، هلا هاشم رح يخفقها. هاي هاي، اعملها هاي. turning. ل full. ل one. ل one. هاي اول وحده. ماشي. يلا اوعك. Oh my God, this is amazing. يلا، لازم تخلص تخلص فيها. Okay. ابعد عنها شوي. Okay. Okay، حرك ايدك مش ال bowl يعني. Like this? اه. Okay. I love it. This is amazing. Really? Yes. بدنا انها take over. Yes. شوي بس عشان نخلص بسرعة. Okay guys، شايفين كيف الخليط صار فيه bubbles؟ احنا هيك بدنا اياه، ما تخافوا من المنظر. هلا رح نكمل الوصفة، بس لازم بالاول لما تخلطوا البيض مع الفانيلا مع السكر يكون هيك شكل الخليط، صح؟ اه. Okay guys، هلا رح يجي مقطع الطحين والحليب. فاول اشي رح نحطه هو الطحين، والطحين لازم نعمل له يعني نخله بالمنخلة، او اذا عندكم مصفاية عادي بتصفوه فيها. احنا عندنا هاي المنخلة، شايفين كيف هيك؟ فهلا هاشم رح ينخلنا الطحين. بدنا كاسة كبيرة من الطحين، okay؟ يعني بالهدولة بال measuring cups. فرح اجيب لك اياها جاهز. ماشي. بسرعة لازم. Okay، هيك. يكون بطيء، ايوه، بس فوقيها خليك، مش تعبي المطبخ. Okay. دير بالك. ماشي. Okay، هاي جبت إن شاء الله 1 cup of flour. Okay. يا استنى شوي، جاهز؟ قلبها هيك على النص. Okay. Okay، واحد، اثنين، ثلاث، يا برافو. Oh, my hand's getting tired already. Oh, I think it's all خلص gone. خلص. It's أشوف already gone. اتاكد. Yeah, it's all gone. انه ما ضل اشي. Okay. Dripping. هلا راح ايش نعمل؟ رح نخلطه كمان مرة بال hand mixer. معلش انا. Okay. شكرا حبيبي. ثانيا by turn. Okay. عشان رح يعمل powder، شايف؟ Oh no! يي. Oh no! What did you do? رح نخلطه هيك. Oh no! It's very mushy. I know. This is how it's supposed to be. It's هلا رح يقلب، شوفوا زي هيك عادي. رح نحط هلا شو؟ امسك هاي please. Okay. رح نحط نص كاسة حليب هلا عشان انت رح تخلطه. جاهز؟ Yes. متأكد؟ اه، متأكد. متأكد انك جاهز؟ I think كان لازم اضيف الحليب مع الطحين. يعني؟ اني نسيت وخربطت. كان لازم اضيف الحليب مع الطحين عشان ما يقلب هيك، بس عادي، it's fine. Okay، زي يلا، هيك. do I start؟ استنى، لا استنى يا هشومي. ماشي. هاشم متسرع، بده يخلط كل اشي ويحط كل اشي ويعمل كل اشي، وانا بحب أعمل كل بتوتر. إشي. يلا، okay، جاهز هشومي؟ اه. شوي مع بعض، okay؟ Okay. استنى شوي شوي، بس ايد ايدك. انا بفضل ترجع لورا شوي. شو رايك عمل ما اخلصها؟ الاصرار. Very fast. One, two, three, four, five, six. خلص، شكرا، انا دوري هلا. لل maximum. لل maximum طبعا، ولا شو تحكي؟ فكر شيء. لا بس هدوء. أنا بعد. Okay guys، هلا اخر اشي رح نضيفه على هذا الخليط الكتير لذيذ اللي هو معلقتين من زبدة، انا ذوبتها بالمايكرويف. Okay، معلقتين كبار من الزبدة، ورح اضيفهم زي هيك. Very yummy. I love butter. Butter. المهم رح ننزل كل ال butter. Butter. انه احيانا بلزق هيك ما بينزل. رح ننزله كله بال spatula. خلص، هنا وهنا. وهلا بدنا ايش؟ نخلط. عادي اعمل معكي؟ لا، خليني انا، معلش، عشان خايفة يطرطش. يلا ال maximum راح اخبيه هناك. لا. ليش؟ لا خليك، يلا اخلطه على ال maximum. Okay. يلا تعال ريمو. Okay. بسرعة، دير بالك، بسرعة. هيك؟ ايوه. Okay، ايوه ايوه، يلا بس. My hand is tired. هلا، شكرا شكرا. Okay guys، هلا صار الخليط جاهز، رح نروح نجيب القلاية وافرجيكم شو رح نعمل لما بدنا نعمل الكريب. Let's go. Okay guys، سخنت القلاية اللي رح اعمل فيها وحطيت فيها شوية زبدة، بس القلاية كتير سخنت فرح اطفي النار عليها بس شوي. Okay، بدكم ال consistency تبع الخليط يكون ايش؟ مائي، ماشي؟ عشان تقدروا تفردوه بال pan. هلا انا شو رح اعمل علشان اسهل على حالي؟ رح اجيب مغرفة لانها رح تعطيني the good circle واحط فيها الخليط. Okay، زي هيك. Okay، ورح اعمل 1 وابلش افرد فيها دائري تقريبا اشي زي هيك الكريب، واتاكد انها okay. Once ما انا حسيتها جاهزه رح اقلب. كيف رح يطلعوا معاي؟ Okay، زي هيك تفردوها، وبنفس الوقت كتير واقدر افردها بطريقه دائريه، لانه شوفوا كيف هيك ممكن يصير. فهي اول وحده trial and error عادي. هلا رح اخليها تبرد شوي وايش. Okay guys، شوفوا الثانية كيف طلعت، لانه ال pan ما كانت كثير سخنة، دائرة كاملة. Anyways، بدي استخدم صراحة spatula ثانية لانه حاسة هاي لانها is this لشو تستخدم؟ يعني كثير صعبة. بفكر في حلول ثانية، بس I think رح استخدم هاي الكبيرة احسن اشي، هاي في مقبلها. Okay guys، رح ارجع للصغيرة، بمزح. مش ملزقة، هيك صارت، شايفين كيف؟ بعدين رح نقلبها. Okay، بتضلكم تقلبوا فيها لتحسوها بلشت تتحمر. Okay guys, I just finished the pancakes. هلا خلصت البانكيك. هذا صحن التقديم عنا. للتقديم اليوم عنا أول إشي الكريب اللي كتير كتير زاكي، كريب اللي رح أحط ماما، أنا ما رح أحطها تبعتي. وعنا banana و strawberries. هاي ايدي. وعنا شوكليت هنا، melted chocolate. Guys، كيف بدي افرجيكم اياها كيف سخنتها هيها. Okay، كيف عملتها هيك؟ عملت لها حمام مي سخنه. Okay، sorry, by mistake. Anyways، رح okay عشان Okay. الشوكليت حجيب. Spread it around. I'm spreading. Wait, mate. Who's this one? بالنص زي هيك. Okay، نعملها sandwich wrap، نعملها wrapping حبيبي. كسندويشة school وكمان ممكن نوتيلا عادية. خلص، تعالي انتي هون، شكرا. Okay guys، حط ميز. Only strawberry because it's a crepe and it's لا، لانه انا عملتها هاشم، لانه انا عملتها. Okay. That was عشان the انت answer I was looking عملتيها. for. عشان انت المهم هلا شاورما. هلا رح نعمل هيك فوقيهم. Oh, very yummy. بس شو سامعين صوت المطر؟ Oh my god. Oh my god، كثير حلو. Oh my god. Guys، Let me get ال drizzle مش fine. ظابط. بحب اخوي لما يمشي معي على اللي بقول له اياه. Wow. يعني في Wow. Wow. ايوه. Close enough. Close enough. Two Two peas. This is the Nutella. Thank you. بيبي عشان تفضل. أقولها. اهلا وسهلا. Okay. ايوه. Guys, هذا this is the crepe of the century. Crepe of the decade, the crepe of the year, the crepe of the month, the crepe of the week, the crepe of the day, the crepe of the BC, Hour. Of the hour, the crepe of the minute, the crepe of the 0. انا وهاشم عملنا لكم كريب، ان شاء الله تكون الوصفة عجبتكم. صحيح the presentation doesn't say much، يعني هيهم. لا والله طلع حلو من هاي الجهة.